بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو prélèvement d'un essuie-bulle, examen cytobactériologique urinaire sur sonde adumeur. Sonde adumeur, c'est-à-dire عندنا مريض راقد سواء في الوبيتال سواء في الدار وعند اون سوند فيزيكال كيما رانا نشوفو فيها درك هنا اون سوند فيزيكال ادومور وفيها لو كوليكتور هذا لا بوش ا يورين ديزورين ها هي نقدروا ثاني نشوفوها منا ها هو لا كولوراسيون جون سون ولو مرض هذا لو ميدسان الى دوموندي عليه l'examen cytobactériologique urinaire, c'est-à-dire le CBU et CBU. Le matériel أول حاجة رايحين نبريبارو كيما راكم تشوفوا هنا sur à côté du malade quelques compresses, gants non stériles, gants propres avec pince, ciseaux, un antiseptique, alcool, voilà daquin, daquin, voilà l'alcool chirurgical, quelques morceaux de sparadrap, le pot à recueil, هذا plombé, مقفول تاع l'essuie-bulle, c'est un pot spécial, ماهوش tube, c'est un pot spécial, فيه plombé, مقفول, et les stériles هذا, ainsi que seringue, seringue à 10 CC ثانية جديدة, c'est-à-dire 10 CC ou la 20 CC. هذا le matériel avec bien sûr un haricot, voilà, ou un haricot ou un sac, on va le jeter فيه compresse ولا كاش ما نستعملو. La première des choses اللي رايحين نعدلوها, c'est-à-dire ساعة علاش نعدلو لي سيبيو. لي سيبيو généralement le médecin يدموندها على المريض كي تكون عنده une infection urinaire. Ça dépend, ممكن عنده brûlure de la miction urinaire, حريق في البول, ولا عنده دي دولور في la partie rénale, في la région rénale, في la région pelvienne, ولا عنده la coloration des urines تاعو مثلا حمراء ولا jaune foncé, ولا عنده en général le médecin il suspecte بلي le patient عنده une infection urinaire. Dans ce cas, le demande l'examen cytobactériologique urinaire, parce que l'examen cytobactériologique urinaire رايحة تعطينا الاسم, تعطينا الديagnostic, تشخص لنا ساعة la maladie وتعطينا l'identification de germe, c'est-à-dire اسم الميكروب بعد, وبطريقة لي سيبيو هذه من خلال النتيجة اللي يتمدها لنا لي سيبيو يقدر لو ميدسان يعدل لنا لونتيبيوغرام. لونتيبيوغرام c'est-à-dire راح يفركت على الدواء سبيسيفيك, لو ميديكامون سبيسيفيك كي فا لوتي كونتر لو جيرم هذاك, c'est-à-dire ممكن يعطينا لومبيسيلين ولا يعطينا ça dépend quel antibiotique. Donc c'est un examen qui est très important وشيا لازمنا نحاولوا نعدلوا l'examen هذه avec l'asepsie, نعدلوها بنظافة. On va commencer أول حاجة كما الدروس اللي عدلناهم كلها. أول حاجة رايحين نغسلوا إيدينا, لازم إيدينا تكون غسلناها avec de l'eau, savon liquide, puis بعد عقبنا لها le gel hydroalcoolique, voilà le gel hydroalcoolique. ومن بعد bien sûr بعد ما عقبنا لو جيل هيدروالكوليك نلبسو لي غون تاعنا. فوالا هاونا قاعدين نلبسو لي غون, رايحين نلبسو لي غون, فوالا رايحين نلبسو لي غون تاعنا. نلبسو لي غون. درك رايحين نعدلو quelques morceaux de compresse, رايحين نعدلو فيهم un peu d'alcool, c'est-à-dire un antiseptique. Voilà, نعدلو شوية antiseptique. علاش نعدلو l'antiseptique, c'est-à-dire رايحين
لا بارتي هذه في هنا. فوالا رايحين لا بارتي هذه لهنا رايحين ننظفوها شويه ونيتواياج ونعدلو لها شويه اون اونتي سيبتيك ديزانفيكتوها من الميكروب. فوالا لا بارتي هذه. فوالا ومن بعد نطيشو هذه في الساشي. فوالا ونزيدو لوتر بارتي كيف كيف. لوتر بارتي تاع الكوليكتور كيف كيف ننظفوه. بعدا فيها نونتي سيبتيك الكومبريس هانا نظفناها تري بيان. درك واش رايحين نعدلو؟ درك رايحين نكلومبو لا بارتي هذه. لا بارتي هذه رايحين نكلومبوها افيك ان بو دو سبارادرا. نكلومبوها افيك ان بو دو سبارادرا. علاش نكلومبوها افيك ان بو دو سبارادرا؟ خاطر لي جورين لازم يكونوا جدد، ولي جورين اللي في الكوليكتور ولا في التشويو هذا تاع الكوليكتور هذوما لي جورين سوا لي هنا ولا في الكوليكتور هنا هذوما قدم. هذوما قدم ماهمش جدد. دونك انا حنا واش رايحين نعدلو؟ رايحين نهزو اون كونتيتي دورين ستادير جديده. ستادير رايحين نخلو لا ميثود هذيا شي لو باسيون ولا المريض بوندون واحد 10 à 15 مينوت وهو مكلومبي هكا. علاش؟ بور كو لي جورين تاعو في الفيسي رايح يجمل لينا اون كونتيتي دورين بور كو كي نجيو نجبدو من بعد بالسورينغ من هنا لا كونتيتي دي جورين نجبدو دي جورين في جديده. وجينيرالمون انا حنا ماذا بينا لي سوبيو نعدلوها ا 8 دو ماتان ستادير نعدلوها يعني الصباح دو بريفيرونس. دونك هذه لا ميثود الاولى. درك رايحين نعدلو لا ديجا ميثود. فوالا رايحين نحلو لو بو دو ريكوي. فوالا رايحين نحلو لو بو دو ريكوي هذا إلي ستيريل. فوالا ورايحين السرنج هذيا. فوالا هذه السرنج ستيريل. فوالا رايحين درك نجبدو اون كونتيتي او موان دو 10 une quantité, voilà, une quantité de 10, voilà. Alors, une quantité de 10, ça va, une quantité de 10, نقدروا ثاني نكلمبو من هنا، كلمبو les urines, voilà, une quantité de 10 cc. Quantité de 10 cc. La quantité هذه de 10 cc de préférence رايحين نصبوها هنا في لو بو في الكوي. فوالا السرنج رايحين نرموه عليه. هذا نخلوه هكا وهذا نحاولو نحلوه. درك هذا نحاولو نحلوه. علاش؟ بور ايفيتي باش المريض ما يعدلش لينا اون ريتونسيون اورينير. pour que le malade ما يديرش لينا une rétention urinaire. voilà. درك لو بو رايحين نقفلوه لو بو. فوالا نقدروا avec compresse هذه. فوالا ونعدو un morceau de sparadrap. نعدلو ان مورسو دو سبارادرا هنا في لو بو. فوالا مورسو دو سبارادرا. واش نكتبو فيه لو مورسو دو سبارادرا هنا في لو بو هذا؟ نكتبو اول حاجه او سي بي يو ونكتبو لو نون دو مالاد ولو برينون لاج السن ولا دات نتاع اليوم اللي درنا فيه لي سوبيو. هذا هو ليكزامان سيتو بكتيريولوجيك اورينير chez un patient avec une sonde
d'humeur. C'est-à-dire المريض هذا il est alité راقد وعنده une sonde vésicale. Voilà, هذه la sonde vésicale. La sonde vésicale, l'examen cytobactériologique urinaire. L'examen cytobactériologique urinaire, c'est un examen spécial. ماهيش كيما الشيميزورين. الشيميزورين نقدروا نعدوها في أي وقت في لي زيرجونس. بس هذه لا، هذه سون اكزامان لازم يكون الماتريال تاعنا نظيف، ويكون لو بو هذا ريكوي دو زورين هذا يكون بلومبي في ساشي كما رانا جبدناها درك قبلكم. جبدناها في مساشي مبلومبيا ومقفوله ونظيفه ونعملوها بطريقه نظيفه افيك اون اسيبسي. هذه هي الاكزامان سيرتو بكتيريولوجيك اورينال. نتمنوا راكم فهمتوا الطريقه. لا تنسونا بجيم والكومنتير واقتراحاتكم، ونشكروا الناس اللي راهم يدعموا في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.